السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد الفيديو إن شاء الله غادي نشوفو درس نتاع العلوم الطبيعية بالنسبة للسنة الأولى باركور انترناسيونال، السنة الأولى إعدادي. الدرس اللي هو لا فورماسيون دي روش سيديمونتير، أي مراحل تشكل الصخور الرسوبية. في هاد الدرس لوبجيكتيف نتاع هاد الدرس غادي يكون هو identifier les types d'érosion اللي هو الحد، déterminer les facteurs de transport, définir et interpréter la phénomène de sédimentation et classer les roches sédimentaires. أول حاجة غنبداو بها حنايا هي عملية الحد أي l'érosion. بالنسبة avant de commencer غادي نبداو بلا sortie géologique اللي درتو que vous avez fait. D'après les études effectuées durant la sortie, vous avez conclu que les roches sédimentaires sont formées par différentes étapes, qui sont les suivants. 1. L'érosion et altération des roches. 2. Transport de sédiments. 3. Dépôt et sédimentation de sédiments. Et 4. C'est la diagnèse des sédiments à la roche. Commençons par la première étape qui est l'érosion, اللي هي الحد. بالنسبة لظاهرة الحد اللي هي l'érosion غادي نشوفو كيفاش كتأثر على المناطق الجيولوجية. أول مرحلة في الحد كتكون هي بعد سقوط الأمطار، يعني كتكون la décomposition de la roche mère. La fragmentation de la roche mère هي la décomposition، يعني أن الحجرة الأم، يعني الحجرة الكبيرة اللي كتكون فوق كتديكومبوزا. ثانيا في لا بيريود نتاع دو كرو دو ريفيير اي دو فلوف، فاش كيكون الامطار وكيكون الماء بزاف كيكون لو ترونسبور نتاع لي فراغمون دي روش اي لي بارتيكول سوليد، يعني لو ترونسبور سو فورم دي سوت، كيكون تنقل نتاع هادوك لي سوليد لي طاحهم لا روش مير، لي بلوك ولي غالي ولي سابل ولا بو امبورط، يعني نوع نتاع الصخره. une fois كيطيحو كيكون لو ترونسبور في لي فلوف ولا كيكون في الوديان كيكون لو ترونسبور. واخر مرحله كيكون لو ديبو دي ماتيريو. هاد المرحله كتكون في لا مير، كيكون لو ديبو. غادي نمرو الان باش نشوفو عندنا لي تيب نتاع ليروزيون. اللي هما كاين دو تيب en tout cas d'érosion. كاينين il y a une érosion mécanique كتكون avec des agrégations des roches et production de fragments de roches qui sont à l'origine des roches détritiques. par exemple فاش كيكون سقوط الامطار ولا كتكون غادي نشوفوهم en tout cas غادي نوريكم دي امثله des exemples pardon. ولا كيكون une érosion chimique. donc عندنا deux types d'érosion كتكون érosion mécanique ولا érosion chimique. بالنسبة l'érosion mécanique par exemple عندنا l'action de l'eau de pluie. par exemple فاش كطيح سقوط الامطار، عند سقوط الامطار هذيك لوغسكو هذوك لي غوت دو بلوي فخاب لو سول، فاش كتضرب الفراب لا بلوي فراب لو سول، تما عندنا هذيك لا فورس دو لور امباكت كتمكن انها تبريزي لو سول، يعني انها ديفورمي لو سول. دي فوا كتكونوا دي ترو باغ اكزومبل لو سول كيكون عندنا بلا، ابري كتكون عندنا امطار قويه كذا، هذيك لا فورس ديالها elle permet de briser et de disperser les particules qui forment le sol. donc كيتحل. هذه c'est une action mécanique. وعندنا مثلا عندنا l'action des vagues، يعني الامواج فاش كتضرب الموجه في الصخور، هذوك لي فاغ لي كورون بروفوك l'érosion sur le littoral. في الشط كيتضرب بالجهد الموجه، الا لاحظتوا ان الامواج كيتضربوا بالجهد في الصخور في ظاهره المد والجزر.
في هذيك اللحظة تما il provoque la destruction des roches ولا لو ديبلاسمون دو سابل دو ليتورال ولا كيكون لو ديبلاسمون ولا حتى الرمله كتتحرك من بلاصتها. هادو سو سون دي ايروزيون ميكانيك. عاوتاني عندنا ليفي دو لا فارياسيون دو لا تمبيراتور. كاينين شي بلايص كتكون الحراره يا اما كتكون حراره مرتفعه ولا كتكون حراره منخفضه بزاف. Dans des endroits où les variations de température sont importantes, par exemple désert ou les hautes montagnes, l'eau s'infiltre dans les fissures des roches et prend plus de volume lorsqu'il passe de l'état liquide à l'état solide. C'est-à-dire, par exemple, les montagnes, الماء فاش كيكون سقوط الامطار كيدخل الماء ما بين لي روش، كيدخل الماء ما بين الصخور. وإلا كانت درجة حرارة منخفضة يعني غادي يكون تجمد، يعني غادي داك الماء يتحول لجليد. من غادي يتحول لجليد غادي ديفورمي داك الصخور، يعني داك لان حنا كنعرفوا ان الماء فاش غادي يتجمد غادي يولي قاسي وغادي يكبر هذيك غادي الفوليوم ديالو يكبر، الحجم ديالو يكبر. دونك الحجم ديال ديك البلاصه فين غادي يكون الماء غادي تكبر. هنا غادي يكون اون ديفورماسيون تاع هذيك الصخره. ولا ملي كتكون عاوتاني كاين دي فارياسيون دو لا تمبيراتور ملي كتكون الحراره مرتفعه بزاف، تما تقدر توصل حتى ماشي للذوبان ولكن كتكون حراره مرتفعه بزاف. وعندنا لاكسيون دو فون دون اون ريجيون ساهاريان، باغ اكزومبل ملي كيكون لو فون في واحد المنطقه في الصحراء. ليروزيون ايوليان يعني الحت الهوائي، يعني بسبب الهواء attaque les roches en enlevant les particules en polissant la surface. c'est-à-dire يعني عندك واحد لا روش، عندك واحد الصخره في واحد المكان اللي هو عاري اللي كيكون غير الصحراء، وتما ملي كيكون الهواء هواء قوي تما كيحيد كاع دوك لي بارتيكول الصغار اللي كيكونوا على الصخره كلهم كيتحيدوا بحال كيمسحهم الهواء. دونك هنا هذه كتكون اون اكسيون دو فون. قلنا هادو سو سون لي اكسيون لي زيفي ميكانيك دو l'érosion. وبالنسبه للعوامل هادو العوامل الميكانيكيه. وبالنسبه للعامل الثاني اللي هو لي شيميك، عامل كيميائي، بحال باغ اكزومبل هذاك لا ميم شوز ولكن باغ اكزومبل كيكون فيها واحد العامل كيميائي، يعني كتكون فيها واحد الماده اللي كتاثر على ماده واحده اخرى. عندنا لا غرانيت روز دو تافراوت، هذا مثال بالنسبه لواحد لا غرانيت في المغرب. L'altération des roches granitiques est caractérisée par une dégradation partielle des minéraux constitutifs du granité. هذا الجرانيت هذا نوع من الصخور غادي تشوفوه ان شاء الله. الجرانيت هذا عاوتاني عنده فيه مكونات كيتبدل، هذا effet chimique. او لا par exemple عندنا l'altération d'un terrain calcaire et calcaire préforé، ولا كيكون عندك صخور فيها الكالكير بزاف، هاديك الصخور حتى هي هذا كنسميوه حت باردون كيميائي. يعني فاش كي باغ اكزومبل في هذه الحاله فاش كيطيح الشتا المطر، فاش كيطيح لو دو بلوي كيكون فيه الي شارجي دو لاسيد ديوكسيد دو كربون. هاد لو ديوكسيد دو كربون il s'infiltre par les fissures كيدخل في لي روش كالكير، يدخل في les roches calcaires, ce qui fait libérer les éléments chimiques de la roche sous forme de soude dans l'eau. اللي كيخلي ان الكالكير كيدوب في الماء. دابا كيهبط على الصخره كيدوبها وكيمشي مع الماء. هذاك هي لا بارتي الزوجه اللي غادي نشوفو اللي هي لي فاكتور دو ترونسبور، يعني كيفاش كيتم لو ترونسبور نتاع هاد لي بارتيكول. دابا حنا شفنا غير الحت، حيتاش دابا حنا بغينا نعرفوا هاد الصخور الرسوبيه كيفاش كتكون. باش نعرفوا كيفاش كتكون هادي عرفنا اول حاجه اللي هي الحت. ليروزيون هو اول حاجه اللي كتدخل في هاد التكون ديالهم. دونك اول حاجه هي ليروزيون. عرفنا بلي ليروزيون كيفاش كيكون وعنده دو تيب بلوتو ان effet mécanique et l'effet chimique. Après on va voir, on va déterminer les facteurs de transport. Pour les facteurs de transport, on va les voir dans une autre vidéo. غادي نشوفوها ان شاء الله في الفيديو الجاي باش هكا نتعمقوا اكثر واكثر. وما تنساوش انكم تشتركوا في القناه وتدعموني وديروا جيم باش يوصلكم جميع الدروس والتمارين ان شاء الله. وشكرا.